السلام عليكم أخواتي، إن شاء الله تكونوا كامل في أحسن الأحوال. فيديو تاع اليوم كما نعرفوا فصل الشتاء خاصة يكثر الزكام من الأطفال أو إحنا الكبار. أنا كنت يعني مصابة بالزكام، حضرت لاتيزان وأيضا عصير، قلت نشاركه معكم لعله نفيد ولو بقليل. دائما عندما نصاب بالزكام نحاول نقضوا عليه في المنزل بمواد طبيعية. إذا يعني استلزم الحال لازم نروحوا للطبيب. هنا أولا كنت نحضر في عصير البرتقال الغني جدا، يحارب الزكام. يعني هذا العصير نقدروا نستخدموه في فصل الشتاء حتى ولو كنا ماشي مرض، يعني حتى نقاوموا الزكام. وأيضا أفضل من تروحوا للطبيب يخرج لكم كبسولات من فيتامين سي، هذا طبيعي أحسن. نملأ كأس هكذا ونشربه، راح يكون مفيد جدا، يعني راح تلاحظوا تحسوا براحة. يومين من العلاج ممكن يعني ما رايحينش تحتاجوا أبدا للطبيب. هكذا بعد ما عصرتهم رايحة نفرغهم في كأس ونشربوه هكذا الأطفالنا. يعني إذا كان هذا البرتقال مش حلو نقدروا نضيفوا شوية من العسل أو نصف ملعقة من السكر، ما نكثروش. ها هو يعني ما كاش أفضل من حاجة طبيعية. بعدها هنا رايحة نحضر مشروب مغلى. هنا كيما راكم تشوفوا حضرت كمية من الماء، حطيتها فوق الفرن حتى يغلى الماء. بعدها هنايا رايحة نغسل تيزانة كانت يابسة، نغسلو هكذا كمية ونحطوها في الماء المغلى. نخلوها هنا مدة حوالي 5 دقائق حتى نضيفو المكون الموالي. بعدها هنا غسلت كمية من النعناع. النعناع يريح جدا خاصة السعال الحاد، يعني مجرب حتى للأطفال، يعني هذه الوصفة حتى للأطفال. حطيت هنايا كيما راكم تشوفوا بعد ما غلت تيزانة رايحة نضيف النعناع فوقها، نزيد نخليها أيضا حوالي مدة 5 دقائق. هنا أيضا تقدروا تضيفوا شريحة صغيرة من الليمون. والآن هنا كيما راكم تشوفوا بعد مرور حوالي 5 دقائق التيزانة راهي واجدة. هنا رايحة نطفي الفرن مباشرة، ولكن رايحة نغطيها مباشرة هكذا بالصحن. رايحة نخليها تبقى حوالي مدة 10 دقائق. هذاك البخار يعني بعد ما نطفو التيزانة مباشرة من المستحسن نغطو عليها بالصحن حتى ما يروحش هذاك البخار. هنا بعد ما خليتها حوالي مدة 10 دقائق فرغت في كوب كيما راكم تشوفوا. رايحة نضيف نعصر عليها شوية من القارص، يعني القارص مفيد جدا أو الحامض مفيد جدا للزكام. رايحة نضيف عليها ملعقة صغيرة من العسل الحر. هذا المكونين الحامض مع العسل يعني كي يندمجوا مع بعض يعني دواء رائع للزكام مجرب. بطبيعة الحال يعني كاين بزاف اللي يعرفوا هذا الأشياء، ولكن أنا دائما كي ندير فيديو نتكلم كامل يعني المعلومات اللي نعرفها، وإن شاء الله نفيد ولو فئة قليلة. ها هي كيما راكم تشوفوا بعد ما وجدت نشربوها هكذا ساخنة، يعني راح تريحكم من أول يعني شرب الأول راح تحسوا بالراحة، حتى السعال راح ينقص لكم. أتمنى يعني نكون أفدتكم بهذا الفيديو. وبطبيعة الحال إذا كانت الأعراض تستلزم الذهاب إلى الطبيب يعني يجب نروح للطبيب. ونتمنى الشفاء كامل يعني المرضى سواء زكام أو أي مرض آخر. وإلى اللقاء في وصفات قادمة إن شاء الله.